على غرار الكاردينال سيمتوم في أزمة. أنا كنت في عيادتي من حوالي أكتر من 20 سنة، جالي ولد عنده سترايدور، بس كان سيفير سترايدور. المهم حولت الولد مباشرة إلى مستشفى الحسنية، أقرب مستشفى بالنسبة لي يعني. فأحد الأطباء اللي كان قاعد هناك الله يرحمه بقى قال لهم ده حمار ما بيعرفش حاجة، ده برونكيال أسما. المهم العين جالي تاني، فرحت معاه مع إن كان عندي زحمة، رحت معاه يعني. وقابلت الدكتور ابراهيم سالم حفظه الله، قلت له ايه ده؟ قال لي سترايدور. قلت له خلاص يا عم انا حمار، بس يعني سترايدور العيال محتاج ان هو ايه تو بي ادميتد. بعد شويه العيال بيكلمني بيقول لي عمي نقول انت مش عارف دفعت كشف فين وعملت ايه. المهم رحت مكلم مدير المستشفى دكتور احمد عبد السلام حفظه الله. الواد ده مات في الاخر. الواد ده مات في الاخر. لما ذاكرت الزماله وعرفت الفرق بين الاكيوت ابيجلوتايتس واللارنجو تراكيو برونكايتس، عرفت ان انا كنت مشارك في قتل هذا الولد. دخلت على اخر حاله في الزماله في الشورت كيسز، كانت الفيديو كان لحاله عندها سترايدور. فسالتني الممتحنه قالت لي الحاله دي ايه دكتور علي؟ قلت لها سترايدور. قالت لي اكسبيراتوري اور انسبيراتوري؟ قلت لها اكسبيراتوري اند انسبيراتوري. قالت لي وات ايلس؟ قلت لها البيشنت عنده توكسيك ودرولينج في سلايفا. خلي بالكوا ده من فن الاجابه في الشفهي انك انت مش تندلق، ما انا كان ممكن اقول كده انسبيراتوري اند اكسبيراتوري سترايدور ودرولينج في سلايفا وتوكسيك بيشنت وايه البيشنت. انا خليتها زي 3 اسئله. قالت لي واتس يور دايجنوزس؟ قلت لها اكيوت ابيجلوتايتس على طول كده. قالت لي الديفرنشال دايجنوز بتاعك؟ قلت لها اكيوت لارنجو تراكيو برونكايتس. قالت لي هاو تو ديفرنشيت بتوين اكيوت ابيجلوتايتس اند اكيوت لارنجو تراكيو برونكايتس. وهي دي التركه هنا. تخيلوا الكلام ده موجود في نيلسون، موجود في كل حته، بس لما تذاكروا بنظام الاي سي واخد بالك عمرك ما هتفتكره. تخيلوا الفرق بين الاكيوت ابيجلوتايتس والاكيوت لارنجو تراكيو برونكايتس اللي هي المور كومن. ان في الاكيوت ابيجلوتايتس لن تتخيلوا في ابسنس اوف كوف، يعني مصيبه كبيره قوي. الحاجه الثانيه ان اللارنجو تراكيو برونكايتس عشان هي ابر ريسبيراتوري تراكت، عشان هي فيرال انفكشن بتبقى بريسيدد باي ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن. مع ان الاكيوت لارنجو تراكيو برونكايتس ممكن تبقى سيفير فورم يستدعي نفس الكلام بتاع الايه الاكيوت ابيجلوتايتس، لكنها الكوف يعني كاركتر بالنسبه لها. فوجود الكوف مع السترايدور بيخليك مطمن. قالت لي وات اذرز؟ قلت لها لارنجال ديفتيريا فورم بودي. قالت لي وات يو ار جوينج تو دو دكتور علي؟ قلت لها I'll ask for the best anesthetist in the hospital to intubate the patient. قالت لي دكتور علي يو كان دو. قلت لها I'll do nothing before intubation. عارف انت هي لو قلت لها تركب كانيولا، لو قلت لها تدي انتبيوتيك، لو قلت لها تعمل اكس راي، لو سألتك سؤال قالت لك الام تقعد ولا تطلع وقلت تطلع هتصعدك كلير فير مش في نقاش. ليه؟ الام هي تقف جنب الولد وتديله الاكسجين. هو ده فرق بين المذاكره. انا ما كنتش لا شفت يعني الحاله الوحيده اللي شفتها كان قبل امتحان الزماله، لكن اتعلمتها بعد امتحان الزماله. وانت ماشي تلاقي دايما السؤال بيتكرر معاك في الاكيوت ابيجلوتايتس في كل مكان. لو انت قلت لك النهارده اكتب اكيوت ابيجلوتايتس هتكتب اي سي وهتاخد 90% 95%. لو سالتك 10 اسئله ام سي كيو بالنظام ده هتسقط وكلير فير كمان. فعشان كده تاني واقول تاني وتالت يا شباب، لازم تعملوا ويسترن كواليفيكيشن، لازم تذاكروا شهاده غربيه. هتفرق معاكوا جامد جدا في البراكتس، هتغير البراكتس بتاعك وانت قاعد في مكانك، هتغير البراكتس بتاعك فروم ذا فيرست داي اوف ذا ستادي. لازم تعمل ويسترن كواليفيكيشن، هتحسن مستواك كتير جدا. حتى لو مش هتسافر، حتى لو مش هتترقى بيها، اعمل ويسترن كواليفيكيشن. يعني انك تعمل الزماله البريطانيه وتتحسب لك دبلومه او تترقى بيها في وزاره الصحه وتفتح بيها عياده افضل من انك انت تعمل الزماله المصريه وانك تعمل دكتوراه كمان. ده نصيحتي لكم جميعا يعني.